السلام عليكم. في هذه الحصة غادي نشوفو تصحيح الامتحان الوطني 2011 تمرين كومبلكس. دونك هذا هو لينونسي دو ليكزارسيس. غنبداو بلا بروميير كيسيون، هي غنحلو هاد ليكواسيون. دائما كنستعمل دلتا تلك ا هي 1 ب ناقص 18 و 82. ان بتي كالكول كنلقى موان 4. دونك سيت ايكواسيون ادمي دو سوليوشن. لا بروميير زد 1 كنعوض كل حاجه بالقيمه ديالها، غنلقى 9 موان اي، و زد 2 بلا ما كنحسبها كندير غير الكونجوغي ديال زد 1. لا دوزيام كيسيون اون دوا مونطري سيت ايغاليتي. كيف ما كتعرفوا ملي كيعطيوك ايغاليتي شنو خاصك دير؟ كتنطلق من واحد لو كوتي وغتوصل لو كوتي الاخر. باغ اكزومبل غنطلق من اليسار ونوصل لليمين، ولا غنطلق من اليمين ونوصل لليسار. هذا هو لو ريزونمون اللي خاصو يكون نهار ديال الوطني، ولكن الاغلبيه ديال التلاميذ تيخطئوا في هاد الاسئله الساهلين. علاش؟ لانه لو ريزونمون ديالو ما تيكونش مقاد. مثلا في هذا السؤال في لو كوريجي كنلقاو بزاف ديال التلاميذ كينطلقوا من هذه كامله، هاد ليغاليتي كامله كينطلقوا منها، وهادشي تيكون اي لوجيك، حيت ما يمكنش هو يقول لك مونطري واحد ليغاليتي وانت غتنطلق منها. دونك هنايا ما كاينش لوجيك. دونك شنو غادي ندير؟ كتنطلق من واحد لو كوتي اللي ممكن تحسب فيه، ممكن دير فيه ان ديفلوبمون ولا اون فاكتوريزاسيون ولا شي حاجه. اذا هنايا راه باينه غنطلق من لو كوتي اللي كاين اغوش. دونك انا غنطلق منه وغنبقى غادي كنحسب وخاصني نلقى موان اي. دونك في لا بروميير ايتاب عوضت كل حاجه بالقيمه ديالها، من موراها حيدت لي بارونتيز، من موراها غنحسب لا بارتي ريال مع لا بارتي ريال وليماجينير مع ليماجينير. لقيت 2 sur 2 اي. غنبغي نحيد هاد لو اي من الدينوميناتور، غنضرب الباس والمقام في اي، من موراها غنختزل 2 غادي نلقى موان اي. قالك اون دوا ديدوير كو لو تريونغل ا بي سي ايزوسيل ريكتونغل اون بي، يعني متساوي الساقين وقائم الزاويه في نقطه ب. دونك كيف ما كتلاحظ في هاد المثلث، باش نلقاو هادشي اللي بغاو يكفي باش نبين بان هاد لي دو كوتي بي ا و بي سي يكونوا ايغو متساويين، ونبين هاد لونغل بي ا بي سي حتى هو خاصو يكون قائم الزاويه، سيتادير خاصني نلقاه كيساوي بي على جوج، لان بي على جوج هي 90 درجه. دونك غنبدا بايزوسيل. باش نبينو ايزوسيل كيف ما قلت خاصني نبين بان هاد لي دو كوتي سون ايغو. وهنا غنذكر واحد القاعده، دير في بالك بان لا ديستونس في الكومبلكس راه هي الموديول. دونك اون فوا تسمع لا ديستونس غدير في بالك الموديول، تلكو هاد لا ديستونس بي ا شحال كتساوي؟ هي الموديول ديال ا موان بي، ولا ديستونس بي سي هي الموديول ديال سي موان بي. وكتلاحظ بان هاد ا موان بي و سي موان بي راه ديجا حسبناهم في السؤال اللي قبل. دونك غادي نستعن به، عندي هاد ليغاليتي، غندخل الموديول كيف ما شرحت، لانني انا بغيت نحسب المسافه لا ديستونس غنستعن بالموديول. كيف ما شرحنا هذه راها قاعده، دابا هذا الموديول ديال سي موان بي ايكال لا ديستونس بس، هذه قاعده في الدرس، والموديول ديال موان اي اللي حسبتوه غتلقاوه هو 1. غندير هذا المقام نجيبو لهنايا وغادي نلقى بي سي كتساوي بي ا، وهنا لقيت لو ريزولطا. دونك راه حنا ما درنا والو، يلا انطلقت من لا كيسيون بريسيدونت ودخلت الموديول. دابا غنبين بان ا بي سي ريكتونغل اون بي، سيتادير الزاويه بي ا بي سي خاصها تكون كتساوي 90 درجه بي على جوج. دو لا ميم مانيير غادي نجي الا بغيت نحسب هاد بي ا بي سي، هذه قاعده عندكم في الدرس، هي لارغومون ديال سي موان بي سور ا موان بي. كتبدا من هنايا سي لا فيكس ديال سي موان بي سور ا موان بي. دونك هذه قاعده في الدرس موديلو دو بي. هاد سي موان بي سور ا موان بي شنو هي؟ راه حنا حسبناها هي موان اي، دونك غندير هي لارغومون ديال موان اي. وشنو هي لارغومون ديال موان اي؟ حتى هذه عندكم قاعده في الدرس هي موان بي دومي. هنا واخا تشوف هاد الموان راه ما كاين مشكل، لان دونك انا لقيت موان بي دومي ولقيت هاد لي دو كوتي سون ايغو، دونك كنستنتج بان هاد لو تريونغل راه ايزوسيل و ريكتونغل اون بي. La question de B, donnons la forme trigonométrique du nombre 4 facteur 1 moins i. هنا غادي نستعمل، ولا قبل ما غندوز نحسب خاصني ضروري نكون عارف لو موديول شحال كيساوي، الموديول ديال هادي. دونك هنا شنو درت لا بروميير ميثود باش نحسب لو موديول، درت عمليه النشر.
التلميذ الا تلفوا هاد الاقواس هو ممكن يدير عمليه النشر، هي ولات لا بارتي ريال لا بارتي ايماجينير. دونك دابا ممكن يحسب الموديول اللي غيلقاوه 4 غاسين دو 2. ولا كاين ان اوتر اليف اللي غادي يبغي اوتوماتيكمون يدير الموديول. هنايا الموديول كيتفرق في لو برودوي، الموديول ديال 4 هي 4 والموديول ديال هادي هي 1 او كاري بلس موان 1 او كاري اللي كتساوي كذلك 4 غاسين دو 2. النهار ديال الوطني كدير حاله وحده في هادو، ما كديرهمش بجوج. ما عمرك ولا كدير النهار ديال الامتحان لا بروميير ميثود وها لا دوزيام ميثود. علاش؟ لان المصحح كيعتبر بانك انت راك ما متاكدش ان الطريقه اللي هي صحيحه وكديرهم له بجوج. دونك لا ريبونس ديالك غادي تكون فوس. من موراها ملي كنلقى الموديول اش كنجي ندير؟ هاد الاكسبرسيون اللي عطاوك غتعمل بداك الموديول. دونك غاتسني نعمل ب 4 غاسين دو 2. انت كتلاحظ بان هنايا 4 ديجا راها معمله، راه عندك 4 فاكتور. شنو كيبقى ناقصني؟ نعمل غاسين دو 2. كيف ما كتعرفوا الا بغيتي تعمل بواحد العدد وما عندكش كتقسم عليه. بحال هنايا انا عملت بغاسين دو 2 وحيت ما عنديش غاسين دو 2 هنا انا قسمت عليهم. من موراها خاصني نحيد لا غاسين من المقام. دونك ضربت في الكونجوغي، يعني ضربت هنا بغاسين دو 2 هنا بغاسين دو 2 لقيت هاد الاكسبرسيون. هنايا من موراها غاسين دو 2 سور 2 هي كوسينوس موان بي كار، وهنايا بلس اي سينوس موان بي كار. خاصك تكون عارف بان في لا فورم تريغونوميتريك خاص تكون بحال هكا، خاص تكون هي بلس ما تكونش موان، خاص تكون بلس. دونك دابا لا كيسيون كيفاش انا درت عرفت من هذه؟ عرفت بان هذه هي موان بي كار. لا ميثود فاسيل غنشرحها لكم بجوج ديال الطرق. الطريقه الاولى هذه اللي خاص نورمالمون التلميذ يكون عارفها، يعني كتعرف بان سينوس موان اكس هي موان سينوس اكس، حيت دابا هاد غاسين دو 2 سور 2 هي سينوس بي سور 4 وهاد الموان انا ما بغيتوش. دونك ممكن يولي هو سينوس موان بي سور 4 حسب هذه القاعده، وكوسينوس موان بي كار هي كوسينوس بي كار. هذه من جهه. ولكن كاين التلميذ اللي تيكون ما حافظش هاد القواعد، انا ما كنصحوش يدير هاد الطريقه، ولكن حتى هي راه خدامه. هي غادي نستعمل لا كالكولاتريس. شنو غادي تجي دير؟ غادي تجي تشوف هذاك العدد اللي نيجاتيف. مثلا هنايا عندك موان غاسين دو 2 سور 2 ولا كوسينوس موان زان ديال غاسين دو 2 سور 2 غتلقاه هي موان بي كار. غير هنا انت كتاخذ هذاك لو نيجاتيف، يعني ماليش ندير غاسين دو 2 سور 2، لا غندير موان غاسين دو 2 سور 2 وكدير سوا كوسينوس موان زان ولا سينوس موان زان وغتلقى موان بي كار وانت كتلقى لارغيوم. دونك هذا هو الموديول وهذا هو لارغيوم. دوزو لا كاستيون اللي من موراها. كيف ما شرحت قبيله عطاوني واحد ليغاليتي وبغاوني نبرهنها. دونك انا كنختار غادي ننطلق من لو كوتي اللي هو اغوش. بنفس الطريقه عوضت كل حاجه بلا فالور ديالها. من موراها غنحيد لي بارونتيز ودابا غنحسب 11 مع ناقص 9 هي 2 موان اي مع موان اي هي موان 2 زي. هنايا الا تختزل الموان اي مع بلس اي وتحسب 11 ناقص 9 هي 2. من موراها غندير لو ديفلوبمون غنلقى 4 موان 4 اي غنفاكتوريزي بار 4 وغادي نلقى لو ريزولتا اللي بغا. لا كيسيون اللي من موراها on doit déduire que AC fois BC distance égale à 4 racines de 2. يلا عاد دابا شرحت لك قلت لك بان ملي كتشوف لا ديستونس وانت خدام في الكومبلكس كتفكر في لو موديول وقال لك ديدوير، وانا ديجا عندي هاد ليغاليتي هادي. دونك غندخل الموديول في هاد الكوتي وندخل لو موديول في هاد الكوتي. ملي كندخل لو موديول كتلاحظ بان هادي حنا ديجا حسبناها، الموديول ديالها هي 4 غاسين دو 2. دونك انا لقيت هادي، وهنا كتعرفوا بان لو موديول في لو برودوي كيتفرق بحال هكا. ملي غتحسب لو موديول ديال سي موان ا قلنا هي ا سي، لو موديول ديال سي موان بي هي بي سي، وهذه ديجا حسبنا هي 4 غاسين دو 2 وانا لقيت لو ريزولت. دونك هاد لي كيسيون حاولوا ما تضيعوهمش راه تيكونوا ساهل. دوزو لا كيسيون دو دي. هنايا هذه اخر كيسيون، عطاوني واحد المعطيات قالك زد هو لا فيكس دو ام، زد بريم هو لا فيكس دو ام بريم، وقالك ام بريم هي ليماج دو ام بار لا روتاسيون ار du centre B au d'angle 3 pi demi. دابا هنايا اون فوا كتقرا هاد لا فراز هادي خاصك تعرف المعنى ديالها دابخي لا ديفينيسيون اللي شفتو في الكور. اللي المعنى ديالها هو هذا. دابا هاد لا فراز المعنى ديالها بلا بغيت نكتبها بلي زافيكس هي هادي زد بريم اكسبونونسيال ديال اي 3 بي دومي. هنا كندير زد وهنا كندير موان
لو سونتر بلس لو سونتر. دونك هذه هو المفتاح ديال هاد التمرين. هنايا كنلاحظ عندي هاد الاكسبونونسيال ديال اي 3 بي دومي. دونك راه خاصها تحسب باش ملي غنبغي نجاوب على السؤال بلا ما نضيع الوقت. كيف ما كتعرف الاكسبونونسيال ديال اي تيتا كتساوي هاد الاكسبرسيون. دابا لا بغيتي تحسب كوسينوس 3 بي 2 راه كاين اللي غادي يجي يستعمل لا كالكولاتريس ويلقى لا فالور نيشان، او ممكن نجي نستعمل القواعد. هنايا فرقت 3 درت هي 2 بي دومي بلس بي دومي. علاش دابا انا ما بغيتش نستعمل الاله الحاسبه وكنستعمل هنايا القواعد؟ لان 3 بي دومي ماشي ابسيس كورفيرين برينسيبال. دونك نورمالمون راه ما عندكش الحق تستعمل اله حاسبه. الاله حاسبه كنستعملها في زابسيس كورفيرين برينسيبال. دونك هنايا ملي غتبغي تحسب غنختزل 2 مع 2 هي كوسينوس بي زائد بي على جوج سينوس بي زائد بي على جوج. وهنا عندكم القواعد هي ناقص كوسينوس بي على جوج وهذه هي ناقص سينوس بي على جوج. ملي غتحسب غتلقى موان. وانا عرفت دابا الاكسبونونسيال ديال اي 3 بي دومي هي موان. كيف ما قلت راه ممكن نجي نستعمل آلة حاسبة كوسينوس 3 بي دومي غادي نلقاها هي 0 وسينوس 3 بي دومي غادي نلقاها هي موان 0 وغادي نلقى موان. دابا غادي ندوز نشوف السؤال. قال لكم مونطرون كو زد بريم ايكال سيت اكسبرسيون. دابا لاحظ هادشي كامل فكرنا فيه، عاد من موراها غادي نجي نجاوب على السؤال وغادي يجيني ساهل. غادي ننطلق زد بريم دابخي قبيله داكشي اللي شرحت كتساوي هادي. دابا غادي نجي نعوض كل حاجه بلا فالور ديالها. هادي غنعوضها بموائي وبي بلا فالور ديالها. من موراها غنحيد هاد لي بارونتيز. من موراها غندير عمليه النشر بموائي. ومن موراها غادي نجمع هاد الواحد مع 9 و9 اي مع الموائي وغادي نلقى لو ريزولطا اللي بغا. دونك انت كتلاحظ الا فكرتي ديجا في التمرين كتجيك لا ريبونس ساهل. La même question, vérifions que la fixe du C' l'image du C par la rotation R وهو 9 3i. هنا يعطاني الجواب. دونك خافني الا نمشي نخطا. عطاني الجواب انا خاصني غير نتاكد منه. غادي نجي نذكركم بعدا بالسؤال اللي قبل. قال لك الا كانت ام بريم هي ليماج دو ام باغ هاد لا روتاسيون ها لا ريبونس. صافي هنا راه كاين خطا، خاص تكون زد بريم. دونك انت لاحظ معايا ام بريم هي ليماج دو ام وانا شنو قالك سي بريم هي ليماج دو سي. دونك سي بريم راه كتساوي موان اي سي بلس 10 بلس وي اي. يعني هنايا غير استعملت لا ريلاسيون اللي قبل. هادشي اللي غادي نجي ندير هنايا. دونك سي بريم كتساوي هاد ليغاليتي هادي. من مورا غادي نجي نعوض سي بلا فالور ديالها. غندير عمليه النشر. غنحسب لا بارتي غير مع لا بارتي غير بحال ديما وليماجينير مع ليماجينير وغادي نلقى لو ريزولطا اللي بغا.